تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. سأترك يا رب ذنبا مضى، سأقبل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد، وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد، جنان الخلود ومنك المزيد. عصيتك ربي فأمهلتني وتسترني رغم أني عنيت، لأنك ربي غفور ودود رحيم بكل الورى والعبيد، رحيم بكل الورى والعبيد. أتيتك يا خالقي باكيا ودمع الأسى كل حين يزيد، فقد قلت في الآي لا تقنطوا وإن تعفو عني فذا يوم عيد، وإن تعفو عني فذا يوم عيد. قلها بقلب صادق. سأترك يا رب ذنبا مضى وأقبل نحو الرضا والنعيم. لماذا؟ أحبك ربي وهذا رجاي، بأنك تقبلني يا كريم، بأنك تقبلني يا كريم.